البارحة البارحة. صديقتي، انا هسه اعدش مياماش العقلين، اسمش ميامي. يلا. هي لعبه والولد يحبوها ويلعبوها. لعبوها بابجي؟ لا، مو لا. بالتليفون. الببجي يطير يطير وما عندها جناح. ارجع ارجع، رد لها السؤال. راح ارجع اعيد بعد. السؤال. ركزي ركزي. ركزي، تضرب بلا سبب وتطير بلا جناح وتسبب الفرح والحزن، فما هي؟ الله وكيلك انا ما اعرفها. لا، شنو هسه ما عرفته من قلت؟ والله ما عرفت. والله ما عرفت يا قرآن. يا شفتي ميامي ما تحبك. لعبة؟ لأن هي اللي لعبة؟ سوى هاي اللعبة. اللعبة والولد يحبون يلعبوها الولد. كرة طابة. شنو هي؟ الطابة. صح. صحيح. جول. عافية عليك. يلا تلعبين ويانا هالمرة؟ شنو رايك بهاللغز هذا؟ لا، عرفتها عرفتها، وحيا الله زميلي هماتين. عافية عليك ميامي. يلا. يلا. بعد نسبة حب شنو؟ لا، ميامي هسه بقت لك نسبة الحب. الحب بيني وبين بنت اخوي. بينك وبين بنت اخوك. بنت اخوي، ايه. انت ايش قد تحبيها لو هي ايش قد تحبك؟ هي ايش تحبني. هي ايش قد عمرها؟ هي أنا عمري 5 سنين. عمرها 5 سنين؟ ايه. يلا نشوف هي ايش قد تحبك بالاول. اكو مشاكل بينك وبينها؟ عمتها. لا. انت. لا لا. هاي لا. مثلي اني هم عمي. يلا نشوف نسبة الحب بينك، هي ايش قد تحبك؟ يلا. هي تحبك 95. زين. اي. زين، خلينا نشوف انت ايش قد تحبيها. يلا. ما انا عندي شك بحبك لها، ما ادري ليش. لا، ليش؟ ما اعرف. عمتها. هي صحيح البارحة خابرت ودارتني شوية بالخوه، بس قبل لا هبطتني. انت تحبيها 50، سبحانك ربي، مثل ما هيك، مثل ما توقعت. يا ريت من عندي. والله شعلياني بعد، انت وحظك جهازي شعلياني. هذا المخرج لاعب بيه. لا والله، الكادر كله ما يدخل بنسبة الحظ، هو مظلوم، مجرد مظلوم دقمه يدوسه المخرج. وانت وحظك. صدق مظلوم المخرج. احمد. ها. اليوم كاشخ، ايش عندك؟ ايش عندك؟ اليوم كاشخ؟ ايه، تعال حلو. والله لا، مو تتعازمها الميامي على عشاء. ميامي من احلى ميامي. نورتينا ميامي. bye bye. تصبحين على خير، نورتينا. ايش ما عازمك انا قبل؟ قبل، مو اليوم. زين، ماك شخاني شنو شو؟ بعدين انت ايش مدري كان ما حكي شيء، بقيت ساكت. لا، انت قلتي تاشرين هيك كانه مستغرب. لا، ايش فايت لك لو بس يلا. مشوي. يلا، عندنا اتصال، الو. الو، مرحبا. مراحب. السلام عليكم. عليكم السلام، منو عليكم ويانا؟ السلام. شلونكم؟ حيدر الميساني. هلا وحيدر، يمكن بارحة اتصلت بينا. والله مشتاقيتكم والله، منورين اليوم. والله نورك هذا، منورنا انت. نور عيونك. الله هذا حبيبي. يخليكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، والله قناتكم ان شاء الله، الله ان شاء الله يطول بعمركم ان شاء الله، والله ان شاء الله يحفظكم. تسلم، وان شاء الله يحفظك. ان شاء الله ربي والله. يخليك حبيبي. والله بعد انا اشترك وياكم بعد. يلا هيا. بعد انت منورنا. وحظك بعد، شوف ميامي اليوم، شوف النور ميامي ايش راح النور. إيش اي راح والله تلعبك. ارتاحت قناتكم، الحمد لله والشكر. يلا. الله ان شاء الله ربي ان شاء الله يحفظكم. الله تسلم. يحفظك، الله يلا يسلمك. نسحب ورقة من ذني، نشوف شنو يطلع لك نلعب. شلون؟ انت دا تشوفني؟ ها؟ دا تشوفني هسه؟ لا لا، ما شاف، قاعد اباوع عليكم، اي. اي، دا تشوفني. نعم. دا تشوف هاي الاوراق قبالنا على الميز؟ ها؟ اوراق قبالنا على الميز ملونة. نعم، اي باوع. حسحب وحده وشوف شنو يطلع لك نلعب سوا. انت وحظك بعد. يعني ما سمعكم فد شيء. لا، تسمعنا ما ورا يخالف، انت اللعبة. موهبتك okay، بس خل لعبك بالبداية، خل لعبك بالبداية. ايه. يلا. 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 يلا شوف ميامي ايش راح تسالك سؤال، انت وحظك بعد. اصفر. لا، ما افترت زين. لا، راح اسوي الحمراء. ما افترت، لا لا، مو بكيفك، انا حفرها. لا، لا، أي شيء. ونمد الايد، لا بكيفي ولا بكيفك، انت وحظك بعد. يلا. ايوه. يلا. حظ ما عندي حظ، بس تجي بالجرم اليوم. يلا نسمعها. حيدر نعم. شيء تسمعه وتشوفه، بس هو ما يسمعك ولا يشوفك. شلون؟ شيء تسمعه وتشوفه، بس هو ما يسمعك ولا يشوفك. شيء سمع ما يشوف، الخيال؟ لا، خيال شنو؟ الخلايا. بس ركز ركز. الخيال يسمعك يشوفك. حيدر. تسمعه اي تسمعه وتراه، بس هو ما يسمعك ولا يراك. فديت الفصحى اني. اسمعه وتراه بالفصحى انه شو انا باي بالعربي ما مدبر. عم انا حشرح لك اياها، حشرح لك اياها ما يخالف. انا حشرح لك اياها. فشي تشوفه وتسمعه، لا هو يشوفك لا بالعكس، تشوفه وتسمعه بس هو لا يشوفك ولا يسمعك. شوفه يسمع، لا هو يشوف نفسه، والله اشوف بس وجهكم الطيب. حيدر بس باع بس باع. عيني التلفزيون. هي اي صح، عافية عاش ايدك. بس بعد عافية عليك. حبيبي عافية عليك حبيبي، عافية عليك. الله يحفظك ربي يحفظك حبيبي الله يسلمك.